رحت لعند بابا قلت له أنا بدي أعمل طيار، كان هو طيار، فتوقعت إنه يقول لي يلا أوكي بدعمك وهيك، تفاجأت إنه هو ما كان بده، يعني كان ما بيدعم الفكرة أبداً لعدة أسباب. أول شيء إنه هو مرق بصعوبات ما كان بده يعني أنا أمرق فيها، وكمان كان فيك تقول يعني هيمنة للمجتمع الذكوري بهداك الوقت على هاي المهنة، فهو ما كان بده كأب لبنته، خايف عليها، ما كان بده. رحت قلت له طيب أنا بدي أشتغل بأي شيء له علاقة بالطيران، فرحت عملت دورة حجز وقطر واشتغلت بشركة كتير كبيرة أجنبية بسوريا. بعدين صرت بالعمليات الأرضية، اشتغلت معهم كمان. كل ما كنت فوت على مجال كان ما لاقي حالي فيه، يعني أقول بدي كمان. بعدين اشتغلت بالعمليات الجوية بهذا المكتب. بعدين لقيت الفرصة، اجت الفرصة ورحت هون. هو وقت شاف انه عندي كل هالإصرار وهالباشن وهي العزيمة فدعمني كتير وما وقف بوجهي، بالعكس ما وقف بوجه طموحي أبداً، وكان معي خطوة بخطوة.